هذا كنا. ما عليك زين. لا تطيح. يلا يلا يا ابو جعد والمواقف الكبيرة ما لها الا خالد وخالد جمالها يا جابر والمواقف الكبيرة ما لها الا خالد وهو عشود. والمواقف الكبيرة. اقعد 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 في فعالية تجب. خالد اقعد. يلا وشلع المعيار. طب عطنا الشاشات خلينا نشوف. وانا اللي عذابي من حبيبي، وانا اللي يمكن الفانزي. والله تعال في باقي فانتزي. فانتزي باقي. وانا اللي طيب يمكن ملامح من اللي يصور؟ مو ملامح الوراق. ما ادري، انت تطلع من الموضوع، انت تطلع من الموضوع. لا يقولون باقي الوراق. انت على اساس تطلع حق من عندي الموضوع. هني. مرتين ملامح؟ ثلاث بعد. ملامح؟ لا وراق. اي ملامح ما انت صاير. الوراق ما لحقت عليها انت. ما زيدوهم. مسكين. ما جادني. انا حبيتك حبيتك. ابو نايف. نعم. لا نعم ايمن هذه بعدين اذا كملت دقيقة. والله حلوة حلو. ما تقول ما قلت نعيما، قلت نعم لانه هو تباقي. شوف لف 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 دقنه. شوف هذا مو بدي خقن ذا، مو بدي. وش ذا؟ ما بعاجبك والله طقم. ما ادري. اسمع اصبر. احد يطلع خلينا نشوف يا أخي. نشوف الشات. اقعد خالد، خالد اقعد، خالد اقعد. ها يا مرحبا يا اللي على الدار مريت، يا مرحبا لو كان انت بتابينا، لولا خيالك زارني كان وليت، وش عاد لو انك يا حلو ما تبين. يا عيال دوروه يا عيال. كل ضحاوية ماسكن فتحة البيت، واقول يكون يجي محوين. الله الله الله. وين الشباب؟ ايش سالفتكم انتم؟ وين؟ انا يا رجال الله يعينك. ارحب يا ابو رامي. ما خشمي خشمي الله يحييهم. شنو الله يحييهم. الله السماء والعلي نجمنا فوق علي، مرحبا كل غالي، مرحبا كل غالي. السماء والعلي نجمنا فوق علي، مرحبا كل غالي، مرحبا كل غالي. نلتقي بالتجدد. واحد. شيلوا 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 شيلوا. سلم يا الله. مرحبا يلا حي مرحبا والله وما طيبين يلا حي مرحبا الله حي ما كثركم الله حي والله تعال الله حي. مرحبا يا بداية جديد. شوف الدجة يا ابو فاضي والمواقف الكبيرة. مرحبا ارحبوا. الله حي. مرحبا بك. مرحبا اللهم مرحبا. تبقى من حرج ريدي. اسلم. لا تنحرج كفيلك. ورد علمك يا ابو. انا بورد. اول شيء سود الله وجهكم. ليه ما حد رفع يده مع صالح؟ احنا متفقين. ليه ما رفعتوا يدكم؟ افا جاملوني زين. ماني صادق. انا ما ادري. ماني صادق. صالح ماني صادق. ابيض الله وجهك. وجهك ابيض. بياض كلهم بيض الله وجيههم. بس اسلم. اقول لك ترى شيبان صح محمد دقيقة قدها الله عيال. انا انكبت اتصبوا الصدق. انا خطوني كذا بوف كذا وسط القرية كذا ما ادري. طحت في واحد ما توقع. حلوين قولوا الله. انا مشكلتي شغله واحدة. انا عندي speaker. اي عندك speaker. عندك speaker. راح. الو الله اسلم يا ابو راضي اسلم. انا طالع الشجرة ذيك عشان ما اطلع كاملة عشان صالح. يا سلام. الله اكبر. عيش ابو راضي. عيش ابو راضي. كل السعد كل السعد. بالعرض هذه هز الارض بطول العرض. رجال هذا هذه هز الارض. الاولى من الاولات يا طول الاعمار. مرحبا بالنشامه. مرحبا السنافي. منور طال عمرك. الكلام كله الربع. انا والله انك حزامي. انت بالاول. انا اشهد. لا تحلم فيه. انا اشهد. لا دي انت ناوي عليه. ناوي عليه صدق. اي تبيه صدق ابي. تدفع من الرجيل. ابشر بي. نقاط. ابشر بي. هو يبيك تقول له. ايش تنتظرني اقول لا؟ بعدين صالح صالح زين انا واقف بينك وبين الكاميرا. صالح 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 ما سنع سنة بيسنع وضعك. لا الحين السن باقي. كويس معنا خصم صح؟ لا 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 فك سنة عادي. فك سنة عادي. في خصم. تخيل في اطفال يتابعون يخوف الاطفال. ما شافوا هذا كاميرا. لا لا انا مغطي بيني وبينك كاميرا. يلا حي ابو. والله مرحبا مرحبا. والله الشوق انه فل انا عندي. انا اشهد والله انك والله اسمع ابو ما في فواصل. ابو راضي اسمع والله اول شيء يعلم الله ويشهد علي الله انك من طلعت من القرية هذه ولا يقصرون بالربع، لكن يعلم الله انه فقدنا نكهة من نكهة البرنامج. ترى ولا والله لا والله نكهة حلوة حلوة. اسمع الشريك الشريك ترى بعلمك كفيل ومكفول. خل شريك ماك شغل. مكفول وهذا اصبر يا ابن حلال. رجاء اول شيء يا ابو نايف ابو نايف. اي والله خلنا نجلس. تفضل يا شباب. لا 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 وين تجلس؟ لا يا حبيبي. عندي معك مواضيع كثير. خلاص روح تكفى. روح المستيج. يلا بدل. وش فيك؟ ابغاك مواضيع، عندي مواضيع معك. اسمع شوف ابو راضي اول شيء انت اول شيء حياك الله. انا قلت لهم ديدي، انا قلت لهم اذا في.